من فوق ثم ربطها في الحكاية. اقبل انت بعد ساعات الحكاية جبدت بيك. وانتم جايبين معناتها واحد مع هذه قال السيناريو مسروق، معناتها السيناريو مسروق معناتها، وجايبين معناتها واحد هكا قال السيناريو مسروق والسيناريو مسروق، وجايبين واحد جايبين لك الرجال فرحات قال اللي علي شو ربت لي جنسية مش عارف بعول لك الشقاقه درد عليك لمبوبه مثبت لي جنسية. افهم انت ساعة روحك شكون ومن بعد احكي على المثلية الجنسية. معناتها حبيتوا توسخوا على شورب، حبيتوا توسخوا على شورب، على شورب شخصية تاريخية، على شورب شخصية بطولية، على شورب شخصية. قال لي مخرج مسلسل على شورب، قال لي معناتها علي شورب ما نجمت معناتها قال لي انت قال لي شخصية علي شورب مطابقة لك انت بالضبط. قال لي والله معناتها علي شورب نجح اكثر من المسلسلات نتاعي اللي خدمت فيهم الكل، نجح اكثر من شوف لي حل، نجح اكثر من بوليس، نجح اكثر من اي مسلسل خدمت فيه، نجح اكثر حتى من سيد الريم، نجح اكثر من مسلسل خدمت فيهم الكل. علي شورب ماخذ المرتبة الاولى. donc نحب نقول لكم لعدتوا تنتقدوا علي شورب، لعدتوا تنتقدوا السيناريو، لعدتوا تنتقدوا العمل، لعدتوا تنتقدوا علي شورب، لا في الحقيقة لا في التمثيل، لعدتوا تنتقدوه، عدتوا تنتقدوه خاطر كملتوا تنتقدوه. راني انا كمسلم معناتها عائلة علي شورب الكل رانا باش نفكوا بكم، باش نقاضوكم، نحكي برسمي sérieusement، مانيش نفدلك، رانا باش نقاضوكم وباش نفكوا بكم القضاء، وباش معناتها نعمل لكم معناتها باش تعرفوا باش تخرجوا من راسكم المرة الجاية. راني انا توقعت حبيت لكم تو هذه رسالة لكم باش هكاكا معناتها تجبدوا علي شورب بكلمة قدك، على خاطر علي شورب شخصية تاريخية، علي شورب شخصية عالمية، كان bandit صحيح، علي شورب كان معناتها bandit صحيح، كان معناتها ال bandit الكل كان هلبتها قبل والله، وكان مازال تو راه يغلب، وكان مازال معناتها كان مازال حي تو ربي يرحمه، اما كان مازال حي تو راه bandit قبل، و bandit تو يغفصهم ويغلبهم مع بعضهم، كان يتحموا فيه bandit قبل و bandit تو راهم يقتلهم في دقائق. donc تجبدوا على شورب، تجبدوا على شورب نشكي بكم. السلام عليكم ورحمة الله. حبيت النقيات يا المنفوخ، انت شد اربط الجرو نتاعك شوي، خاطر لا ما تراو هي يجرو.